résolution des équations dans C. شوف معايا مزيان. نهار الامتحان الوطني شنو قلنا كيعطيوني واحد ليكواسيون ياك كيقول لي ريزودر دون سي. شرحنا مزيان هذا الشيء في الحصه اللي فاتت. تبع معايا مزيان نشرح هذه القضيه وغادي نعاودو نديرو واحد غابيل بالنسبه للناس اللي ما كانوش معنا السيمانه اللي فاتت. شوف معايا مزيان. Soit on considère l'équation suivante laquelle يعطيك هاد ليكواسيون هادي z au carré. شوف معايا مزيان. Z au carré moins 6z plus 10 égale à 0. قال لك résoudre dans C. حلينا خويا هاد المعادله هاديك في المجموعه السي. شنو غنديرو؟ تبع معايا مزيان. شنو كنلاحظ معادله من الدرجه الثانيه سي ليكواسيون دو سكون دوغري. فاش غادي نفكر في المميز دلتا. هادشي اللي قلنا فكر في المميز دلتا. شنو كيساوي دلتا؟ ايكال بي او كاري موان 4 ا سي. كلشي كيعرف شكون هو بي، كلشي كيعرف ا، كلشي كيعرف سي. شكون هو بي؟ بي قلت لك هو الكويفيسيون اللي لاصق في زاد اللي معوس ديالها واحد. ملي كندوي على ايكواسيون دو سكون دوغري سيتادير ان اكبر اس شكون هو جوج. عندي اس جوج اس واحد اس زيرو. الو انا الا بغيت بي كنمشي نشوف اس واحد. فين هي اس واحد؟ ها هي هذيك الكويفيسيون اللي حداها. ملي كنقول الكويفيسيون يعني كنقول هاد لو نومبر والاشاره ديال العدد اللي قبل منه. متفقين؟ ملي كنقول لك الكويفيسيون بي يعني خذ بي والاشاره اللي قبل منه. متفقين؟ اذا شنو كتساوي عندي هنا؟ سي موان 6 au carré كمل موان 4 ملتيبليي فوا ا. شحال كيساوي ا؟ بغيتي ا هو الكويفيسيون اللي لاصق في زاد اللي اس ديالها جوج. ها هو اش كاين هنا؟ كاين واحد. اذا ا ملتيبليي فوا ا ملتيبليي فوا سي. سي شنو هو سي؟ سي هو العدد اللي شاط عندك بوحدو. ها هو 10. دونك ملتيبليي فوا 10 ايكال هاد شحال هادي؟ 36 ياك؟ موان 6 au carré سي 36 موان 4 فوا 1 4 موان 4 ملتيبليي فوا 10 شحال غتجي؟ غتجيني هي موان 40. حسبها لي شحال غتجي سي موان 4. دا تري بيان. شنو قلت انا في الحصه اللي فاتت؟ قلت لك انا الا كنت اخويا كدير لا ريزوليسيون فين؟ دون سي في المجموعه سي. الا كنتي كتحل واحد المعادله في المجموعه سي اشنو غادي تقول؟ بحال كان دير موجب ادمي دو سوليسيون. شنو هما؟ هذوك اللي كنتي كتعرف اكس 1 و اكس 2. متفقين؟ عندها الا كان ديتا كيساوي زيرو عندها حل واحد هو اللي شفنا في ا. ولكن دابا شنو اللي عندنا لي سبيسيال؟ شنو اللي عندنا لي سبيسيال هنايا في السي؟ هو الا كان عندي دلتا نيجاتيف. الا كان عندي دلتا نيجاتيف اشنو كنقول؟ ما كنقولش بحال اش كنت كنقول ان ليكواسيون نغمي با دو سوليسيون غيال. ولكن دابا فين انا خدام في المجموعه السي. الا خرج لي دلتا نيجاتيف شبه معايا مزيان كنجي كندير شوف كي كندير لا ريبونس. خاص تشوف الله يرحم والدي خاص التحليل خاص كيفاش تجاوب. كنجي اون دلتا égale à moins 4 négatif. Alors, je vais alors l'équation admet deux solutions. Alors, on a deux solutions. Je vais les solutions. Z1 et Z2. Très bien, Z1 ou Z2. Il a dit المقرر Z1 شنو كيساوي؟ تبع معايا مزيان. Z1 كيساوي moins B. ها هي moins I le racine de moins delta sur 2A. أقل مزيان أقل. كتساوي هاد l'écriture. Z2 égale moins B plus I la racine de moins delta sur 2A. هادي بالنسبة للناس اللي حافظين عارف عنده هاد لي فورمول عارفهم حافظهم. مزيان اخويا الله يسهل عليك. خذ داكشي المسائل ديالك وعوض. بي راه كتعرفو دلتا راه عندك ا راه كتعرفها كلشي كتعرفو. جيت دابا مشيتي نهار الامتحان الوطني واخويا الوقت والزمان هذا تقدر تنسى هاد لي فورمول تقدر تنسى عليهم. انا اش غادي نقول لك؟ عقل لي على عقل على ليكريتور ديال جيتي مثلا هادشي اللي تلف ليك ما عرفتي اي ما تلفتي ما عرفتي ما دير. شوف معايا مزيان كنت وليتو واحد الميثود سامبل. شوف شنو هي هاد لا ميثود هادي. شوف معايا مزيان. شوف هاد لا ميثود شنو هي. شوف كناخذ موان 4 كندير شحال كتساوي. شوف معايا مزيان كناخذ موان 4 كناخذ دلتا اللي خرج ليا كتساوي موان 4. شنو كندير؟ اشنو كنعرف انا؟ عندي واحد لانفورماسيون سو كو اي او كاري ايكال ا موان 1. عندي اي او كاري ايكال ا موان 1. دونك هاد موان 1 اللي عندي هنا هاد موان 4 اللي كاينه بحال مكتوب على شكل موان 1 ملتيبلي فوا 4. ما درت والو. موان هاد موان 4 هي موان 1 ملتيبلي فوا 4. متفقين؟ sachant que a au carré égale à moins 1. Donc, غادي ناخذ هاد moins 1 وغنعوض هاد moins 1
بويسكو انا ايغاليتي نقدر نهز هاد موان زا نعوضها باي او كاري ما درت والو. اذا هاد موان زا اللي عندي هنايا باش غادي نعوضها؟ غنعوضها باي او كاري. متفقين؟ ملتيبلي فوا 4 ملتيبلي فوا 4 ايكال. شوف معايا مزيان، انا شنو بغيت؟ انا بغيت هاد ليكريتور بحال هيك مكتوبه، تولي مكتوبه على هاد الشكل اي مضروبه في واحد لا كونستونط كا لو تو او كاري. ها لوبجيكتيف كنشد هذا كنبدا من دلتا وفي فين عيني؟ عيني انني نكتب على هذا الشكل هذا اي ملتيبلي في واحد العدد الكل اس 2. داكشي اللي غندير هنا. شوف معايا مزيان، انا اي او كاري عندي متفقين، خاصني هاد الربعه حتى هي نرجعها او كاري. كي غتولي؟ غتولي هي جوج او كاري. متفقين؟ عندك جوج عددين عندهم نفس الاس، نقدر نديرو في اس واحد اللي هو اش غتولي عندي؟ هي اي ملتيبلي فوا 2 لو تو او كاري. متفقين؟ الوغ كتلاحظ معايا الوغ ديك دلتا اللي كنت دويت عليه قبيله الا تلفتي شفتو مزيان. ها انت زاد شحال كتساوي؟ موان بي بلس اي لا راسين دو موان اي دلتا سور 2 ا ايكال موان بي شحال كتساوي عندي؟ ها هي بي بوحد. نسى هاد الموان اللي عندك هنا. بي شحال كتساوي؟ موان 6 مع هاد الموان هي 6. ها هي 6. متفقين؟ بلس هذيك فرضا قلت لك انا نسيتي عليها. الا كنتي ضابط معايا انت هاد الميثود اللي عطيتك اشنو غادي تاخذ؟ هادشي بوحدو هي جوج بلس 2 اي سور 2 ملتيبلي فوا ا اللي هي 2. متفقين؟ شوف مزيان، الا كنتي عارف هاد القضيه هادي سهلت عليك القضيه. نمشيو لزاد 2. شنو كيساوي زاد 2؟ نديرها هناك. شوف مزيان، زاد 2 شحال كيساوي؟ هو موان بي موان اي لا راسين دو موان دلتا سور 2 ملتيبلي فوا ا. الوغ ايكال موان بي موان نساها هادي. بي شحال عندك؟ عندي موان 6. موان 6 مع هاد لو موان غتولي هي 6. ها هي. متفقين؟ هادي مشيتي للامتحان تلفتي عليها. ها موان كاينه، هذا تلفتي عليها. الا انت ضابط هاد المساله اللي عطيتك خذ هاد الشيء اللي عندك لداخل بلا او كاري غتولي عندك هي موان 2 اي سور 2 ا اللي هي 2 لان عندك جوج مضروب في واحد هي جوج. ها انت لقيتي لي الحلول بطريقه سهله، شي نقدر نقولش حافظ هاد الشيء ونمشي نجبد الحلول. واش كاين شي سؤال الدراري؟ نجيو. لاحظتي معايا غتقول اللي كنتي شويه عارف شنو كدير؟ فوالا هذه مساله واضحه، خلي هذه ابار. هذه مساله واضحه. غتقول لي الا كان دابا مثلا انت خديتي دلتا خرج لك هنا موان 4 سيتادير الا جيت ندير لا ميثود اللي قلتي لينا استاذ بمعنى ندير موان 4 نحطها هي موان زان ملتيبلي فوا 4 وموان زان غنعوضها باي او كاري. هذه كتساوي اي او كاري. ها انت عوضتها هي 4 الوغ كتساوي اي او كاري مضروبه في جوج او كاري اللي هي اي جوج الكل اس 2. بمعنى هذاك دلتا هذيك اي لا راسين دو موان دلتا اللي عندي في ليكسبرسيون ديال لي سوليسيون غناخذ غير هادشي اللي عندنا الوسط. غناخذ غير هادشي الوسطاني. هادشي اللي غتقول لي استاذ ولا كان عندك العدد هذا الزوجي كان عندك النومبر بار القضيه سهله غتبان لك او كاري. ولكن الا كان عندك نومبر امبار كيفاش غادي دير؟ واصكا معايا تبع معايا مزيان. فرضا اسيدي كانت عندي خرجت لي دلتا ايكال موان 3. دلتا خرجت موان 3. كي غندير نفس القضيه نحط موان 3 ايكال موان زان ملتيبلي فوا 3. شنو هي اي؟ عندك شوف كنعرف ان موان زان ايكال اي او كاري سيتادير ايكال هي موان هي اي او كاري ملتيبلي فوا 3. اش قلتي لينا استاذ؟ قلتي لينا انك انت علاش كتقلب انك هذاك دلتا اللي خرج ليك انك تكتبو على شكل اي ملتيبلي فوا واحد لا كونستونط كا لو تو او كاري. هادشي اللي كتقلب عليه. ها انت غادي مزيان سير كمل لينا شنو عندك. الوغ باش انني هاد الشيء هاد العدد اللي عندي هنايا انني نحولو على هاد الشكل خاص نورمالمون هذا تكون فيه او كاري. كي غندير ليه؟ شوف معايا مزيان. هاي او كاري بقات ابار 3 شنو غندير لها؟ غتولي هي لا راسين ديال 3 لو تو او كاري. واش درت شي حاجه دراري؟ ما درت والو. لا راسين دو 3 لو تو او كاري هي 3. متفقين؟ دابا هاد لو نومبر هذا فيه او كاري وهذا فيه او كاري واش يمكن لي نجمعهم بحال هاد الشكل؟ وي بيان سيغ. غتولي عندك هي اي ملتيبلي فوا لا راسين دو 3 لو تو او كاري. متفقين؟ دابا شكون هو اللي غناخذ؟ شكون اللي غنعوضو في هذيك اي؟ هذيك اي اللي عندي في ليكسبرسيون عندي موان بي موان اي لا راسين دو موان دلتا سور 2 زا. هذا باش غنعوضو؟ غتعوضو بهذا الشيء اللي عندك لنا الوسط بوحدو. هذا الشيء اي لا راسين دو 3 صافي. شوف انا دراري واش كاين شي سؤال؟ هذا شوف الا كان عندك نومبر بير راه ساهله كيفاش تتعامل معاه. كان عندك نومبر امبير هذا العدد ديريه غاسين
واش كاين شي سؤال؟ Ça concernant les solutions. كيفاش كنحل واحد l'équation la résolution d'une équation في C c'est la même chose بحال R. غير شنو الاختلاف اللي كاين دابا الا كان عندي دلتا سالب سي اون ا دلتا نيجاتيف شنو كنت كنقول في ار كنقول ليكواسيون نافي با دو سوليسيون ولكن دابا انا في لونسومبل سي كنقول ليكواسيون ادمي دو سوليسيون غير ادمي دي سوليسيون كومبلكس متفقين ها كيفاش كنتعامل كيفاش كندير لا ريزوليسيون الا تسمع معايا مزيان دابا هادشي كان غابين هادشي درتو في اللايف اللي فات راه اونغوجيستريتها دخل عندي هنا في الصفحه ديالي وقلب على لا بارتي على تشوف راه 4 ديال لي لايف اللي درنا كونسيرن لي كومبلكس 4 اذا نرجع تفرج فيهم معاك باش انك تفهم اشنو درنا يلا اسمع معايا مزيان تخيل لاحظتوا معايا مزيان انه في الحصص اللي فاتت وقلنا ان كومبلكس اذا عندي واحد نومبر كومبلكس يمكن لي نكتبو avec 3 manières différentes. La première manière, ce qu'on appelle l'écriture algébrique. L'écriture algébrique liée Z égale à A plus IB. Ça s'appelle l'écriture algébrique. On a deuxième écriture, ce qu'on appelle l'écriture trigonométrique. On a fait des fonctions trigonométriques. Et au moins, qu'est-ce que tu fais d'écriture? R, facteur de cos θ plus I sinus θ. On a troisième écriture, ce qu'on appelle l'écriture exponentielle. Qu'est-ce que tu fais? C'est écrit sous la forme Z est égal à R exponentielle et θ. عاد تشوف معايا مزيان عاد العقدي واحد يمكن لك تكتبوا 3 ديال لي ميثود 3 ديال لي مانيير l'écriture algébrique trigonométrique et l'écriture exponentielle وشفنا مزيان درنا واحد التطبيق على كيفاش ندوز من هنا لهنا وكيفاش ندوز من هنا لهنا كلشي هادشي في لي لايف اللي فات دابا كيبقى عندي شوف معايا مزيان حتى لهنا جوسكا ماتنون سي كلير عندنا جات لينا الصداع بمعنى من هنا خلينا هاد ليكريتور الناس العلماء ديالنا شنو داروا اكتشفوا لنا دي زيكريتور اخرين ولا اكتشفوا لنا دي فورميل اخرين الوغ première formule اللي غنشوفوا ce qu'on appelle formule de Moivre formule de Moivre شنو قال لك اسيدي هاد Moivre سمع معايا مزيان قال لك اسيدي في Moivre انك الا عندك واحد نومبر كومبلكس بحال هاد الشكل هذا شوف كوسينوس ثيتا بلس اي sinus θ à la puissance n. شنو كتساوي هاد لا فورمول دو موافر؟ سمع معايا مزيان، شنو كتساوي هاد لا فورمول دو موافر؟ قال لك اسيدي كتساوي كوس ان θ متفقين؟ بلس اي سينوس ان θ متفقين؟ هادي سكون ابل ليكريتور دو موافر، شنو كتسمى دراري؟ كتسمى ليكريتور دو موافر، شنو منين جات عاوتاني؟ يعني عندك اللي عندك اكسبونونسيال اي θ على بويسونس ان اشنو كتعرف ان هذا اللي عندي داخل هو هذا واش هاد الان ما يمكنش ندخل ما يمكن لا هي اكسبونونسيال اي ان ثيتا الوغ بين هاد ليكريتور هادي استنتجنا هادي علاش لان اكسبونونسيال ان ثيتا شوف ديال ثيتا يعني الا رفعتي هذا على بويسونس ان راه هو هذا نفسه على بويسونس ان متفقين وهذه شنو كتساوي على حساب ليكريتور هو اكسبونونسيال اي ان ثيتا نفس القضيه غتوقع هنا وهاد اكسبونونسيال اي ان ثيتا شنو كتساوي راه هي كوسينوس ان ثيتا بلس اي سينوس ان ثيتا متفقين هادي سكون ابل لا ريلاسيون دو موافر بيان فورمول دو موافر هي هادي اللي عندي فوق هادي الفوقانيه علاقه موافر او صيغه موافر هادي عقل عليها كوسينوس ثيتا بلس اي سينوس ثيتا على بويسونس ان اشنو كتساوي ايكال كوسينوس ان ثيتا بلس اي سينوس ثيتا اشنو وقع هنا هذيك البويسونس اللي عندي مالو نزل ودخل حدا ثيتا البويسونس اللي عندي هنا مالو اش وقع ليه نزل ودخل حدا ثيتا فاش كتنفعني غتقول لي استاذ عندي هاد الفورميل عارفها فاش غتنفعني على الامتحان وتبع معايا مزيان الله يرحم لك الوالدين شوف مزيان فين غتنفعك كاين واحد السؤال سميتو اخطط نسيت عليها بالفرنسي اخطط بمعنى اسمع معايا مزيان شنو اخطط شوف معايا مزيان اخطط بمعنى كيعطيك مثلا نعطيك واحد نومبر كومبلكس بحال هذا الشكل ونقول لك مثلا شوف نقول لك حسب لي 1 زائد اي على بويسونس 2020 حسب لي هذه وانت طبيعه عامه وانت او كاري وباقي كنوحلو فيها اس 3 وما كنعقلوش عليها ما حساب لك 2020 اي بلس 1 بلس اي على بويسونس 2020 حسب لي يا خويا هاد العدد هذا اشنو غادي دير غتخرج غتقول لهم لا ما قراوهاش فينا لا خويا قريتيها عندك واحد الصيغه شنو هي لا فورمول كونسيرن لا فورمول دو موافر اذا شنو غدير نتايا
هذا العدد هذا شنو غدير ليه؟ غتحولوا ليكريتور تريغونوميتريك. عندك كيفاش مكتوب على شكل كتابه جبريه. هذا مكتوب كتابه جبريه، كتابه جبريه. اشنو غدير انت؟ غادي تحولوا الكتاب كتابه مثلثيه، كتابه مثلثيه يعني غتحولوا ان اكريتور تريغونوميتريك، بمعنى مكتوب على شكل كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. متفقين؟ باش تقول لي 1 بلس اي على بيسونس 2020 هنا. متفقين؟ وكتعرف انت مزيان شنو هي هذه. الو غتجي غتقول لي ايكال كوسينوس 2020 تيتا بلس اي سينوس 2020 ملتيبلي فوا تيتا. انت خذ الشهر صافي وحبس، خليها لي بحال هكا صافي. هادشي فاش كتبع فورمي دو موار كيجي كيقول لك انت حاول انك تبسط لي هذا العدد وانت بعدا كتعرفو مزيان. هذا ساهل. اشنو راه ولات عندك زاويه هنا ولا عندك عدد عقاد. متفقين؟ هادشي اللي عندي انا في فورمي دو موار. عقل عليها مزيان الله يرحم ليك الوالدين. راه كتعطي دي زيكزارسيس. لي فورميل الثانيين شنو هما هاد لي فورميل اللي عندنا عاوتاني؟ عندنا سكون ابل لي فورميل دو اولير. هادي موافق، هادي موافق موافق. دابا نجيو لاولير وشوف شنو قال لنا اولير. اولير شنو قال لك اسيدي؟ اولير عطاك جوج ديال لي فورميل اخرين. قال لك اسيدي ان الا بغيتي الكوس ديال تيتا اشنو كتساوي؟ هي اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2. متفقين؟ واش قال لك السينوس شنو كتساوي السينوس تيتا؟ هي اكسبونونسيال اي تيتا موان اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2 ملتيبلي سور اي. ساليتي صافي. متفقين الدراري؟ هادشي اللي عندك، جوج ديال لي فورمول عندك، عقل عليهم مزيان. نهار الامتحان الوطني بغيتي تعقل عليهم اخويا. متفقين؟ حنا غادي نشوفو مزيان لي زابليكاسيون ديالهم. سالتو عندك الكوس كيساوي هاد لا فورمول، السين كيساوي هاد لي فورمول هادي. كوس هاد لا فورمول، سينوس كتساوي هاد لا فورمول اللي عندك هنايا. متفقين؟ واش كاين شي سؤال كونسيرنو هاد لي فورمول هادو؟ جوج ديال لي ثلاثه ديال العلاقات عندك عقل عليهم. نشوفو دي زيكزارسيس كونسيرنو هاد لي بارتيال. يلاه اجي كملوا على الامتحان ديالنا. شنو قال؟ شنو عندنا في هذا ليكزام؟ شنو عندنا؟ قال لك اسيدي، قال لك سوا عطينا بيان سور، عطينا باش نكملوا التمرين. شنو عطينا؟ قال لك سوا ا واحد لا فيكس ان نومبر كومبلكس ا فيكس ايكال 3 موان اي، وعطينا بي ايكال 3 بلس اي، وعطينا سي ايكال 7 موان 3 اي. يلا اسمع معايا مزيان. قال لك سوا زد مالو لا فيكس دو ام، زد لا فيكس دو ام. هذا عدد عقدي لحق النقطة ام من المستوى avec m appartenant le plan. متفقين؟ مزيان. قال لك زد بريم مالها لا فيكس دو ام بريم. متفقين؟ par rotation, y'a R, par rotation R, du centre oméga, ou bien du centre A, et d'angle, يعني الزاوية ديالو θ égale à pi sur 2. Bon, très bien. زقاز. الدراري كيشوفوا هذا السؤال هذا كلشي كيدهش، كلشي كيخاف. علاش تخاف اخويا؟ علاش غادي تخاف؟ حنا غادي نشرحو علاش باش هادي نكتبوها غير على شكل خطاطه بسيطه. غادي نديرو مثلا ان زاد روتاسيون، عطينيك لو روتاسيون مالها دوران روتاسيون. هذا لو سونتر ديالو عنده سونتر ديالو هو ا، السونتر ديالو هو لو بوان ا ياك، والزاويه ديالو هي بي سور 2 ايكال بي سور 2. تري بيان. خاصني زكاز نفهم انا واش اللي كيهضر لي الروتاسيون. كاين اللي غايقول لي شنو هي الروتاسيون، شنو هي؟ علاش تبع معايا اخويا. الا جيتي للبروغرام ديالنا ديال هذا العام في لي كومبلكس عندنا 3 ديال لي ترانسفورماسيون افين ايزويل.
ثلاثه ديال التحويلات اعتياديه. عقل، عندنا ثلاثه ديال التحويلات اعتياديه. الاولى شنو هي الاولى؟ الاولى سكون ابيل لا ترانزلاسيون. الاولى سكون ابيل لا ترانزلاسيون. ترانزلاسيون بمعنى الازاحه. اشنو كنقصد انا بلي ترانسفورماسيون؟ ترانزلاسيون الازاحه. شنو كنقصد انا بلي ترانسفورماسيون؟ تبع معايا مزيان رديت. تبع ملي كتكلم يا خويا على لي ترانسفورماسيون بمعنى كتكون عندي واحد لو بوين ام كنطبق عليها واحد لا ترانسفورماسيون. شنو هما اللي مثلا طبقت عليها الازاحه. ملي كنقول ازاحه بحال هزيتي هاد النقطه هادي وحولتيها من بلاصتها، مثلا زيدتيها هكا حصلتي اشنو غتعطيك واحد النقطه جديده اللي غنسميوها امبريم. اول ترانسفورماسيون سكون ابل لا ترانسلاسيون. اول تحويل اعتيادي عندي هو الازاحه. اشنو كنقصد بهذه الازاحه؟ كتكون عندك اخويا واحد النقطه ام من المستوى كتطبق عليها وكدير لها ازاحه، بمعنى كتجرها، يا اما كتجرها هنا في اليمين اليسار الفوق لتحت. شوف انت ما كتهمنيش انا واش متفقين، يعني كندير ازاحه ملي هاد النقطه هذه كتهزها وكتجرها. متفقين؟ اشنو كتعطيك بيان سور واحد النقطه اخرى كنسميوها امبريم، وكنقولوا ان امبريم سي ليماج. متفقين؟ اولا كنقولوا ان زد لا فيكس دو ام و امبريم عندها لا فيكس ديالها اللي هو زد بريم، وكنقولوا على امبريم هي ليماج دو ام باغ لا ترانزلاسيون. يعني ان امبريم هي صوره ام بالازاحه، يعني هذيك النقطه ام اللي هزيتها وحولتها، يعني اللي كوحستها اللي صغرتها اللي حولتها من بلاصتها بالازاحه، اشنو عطاتني نقطه جديده اللي هي امبريم. اذا انت نهار الامتحان الوطني باش هاد الهضره هذه كامله تكون ملخصه ليها، ملي تعطيك الازاحه تسمع على ترانزلاسيون قول لي زكا استاذ اشنو انت خاصك تقلب في الورقه؟ غتقلب على جوج ديال الحوايج. خاصك تقلب على لوريجين اولا بصفه عامه. ملي كنجيو الازاحه كتخصني نورمالمون غير حاجه وحده، شنو هي؟ خاصك لو فيكتور دو ترانزلاسيون. وما تكلفش اخويا. ملي كندوي على الازاحه اشنو غادي تقول لي؟ عطيني حاجه خاصك تقلب على حاجه وحده. لو فيكتور دو ترانزلاسيون متجهات الازاحه كيعطيوها لك، كيقول لك اسيدي قمنا بازاحه هاد النقطه ام بالمتجهه وكيعطيكش بالمتجهه. اذا لا فورمول ديال لا ترانزلاسيون شنو هي؟ هاد النقطه اللي حصلتي على زد بريم، لاحظتي معايا قلت لك عندك النقطه ام ها هي كتحولها لامبريم. متفقين؟ كتحولها امبريم باغ لو فيكتور او ياك هذيك لا ترانزلاسيون. ها انا شنو باغي؟ زد كتكون عندك زد، انت كتقلب لي على زد بريم، كتقلب لي على ليماج ديال العدد اللي حصلتي عليه اولا ديال النقطه اللي حصلتي عليها، كتقلب لي على اللحق ديال النقطه اللي حصلتي عليها، نقطه جديده. كيفاش كتلقى لي هذاك اللحق؟ هو زد كنسميوه هو زد بريم. هذه هي النقطه اللي بغيت انا اللي كنبحث عليها غوشيرشي. متفقين؟ اشنو كتساوي؟ كيفاش غنلقاها؟ هو لا فيكس ديال زد ديال لوريجين، هذا لا فيكس دو لوريجين ديال المركز او لا ديال الاصل ديال النقطه اللي حولتي. هاد النقطه ديجا عندك، هاد النقطه هي غتحول عندك لا فيكس ديالها هو زد بلس زد او، بمعنى انت هاد النقطه اللي حولتيها بالمتجه او، الوغ المتجه او حتى هي عندها لا فيكس ديالها غنسميوه زد او. متفقين؟ الوغ النقطه اللي كتقلب عليها انت اشنو كتساوي لا فيكس دو لوريجين بلس لا فيكس دو كوا دو فيكتور دو ترانزلاسيون. هذه هي لا فورمول اللي عندك. الوغ النقطه اللي بغيتي انت تحصلها شنو كتساوي يا خويا المتجهه ديال الاصل ديال النقطه الاصليه اللي حولتي زائد المتجهه زائد اللحق ديال المتجهه. واش مفهومه هاد لا فورمول هذه سي بروميير فورمول. نشوفوا ثاني ترانسفورماسيون. شو معايا مزيان؟ ثاني ترانسفورماسيون اللي عندنا في ليكزارسيس كون ابل لا روتاسيون. شوفوا معايا مزيان، توجور عندنا واحد لو بوين ام. متفقين؟ هاد لو بوين ام دائما هي اللي كنطبق عليها لا ترانسفورماسيون اللي بغيت، يا اما نقدر نجرها نكحزها يعني فوق لتحت اليمين اليسار، اولا نقدر ندير ليها اون روتاسيون بمعنى انني ندورها، بمعنى هاد النقطه ام ندورها. ملي كنقولوا انني كندور نقطه ام يعني انا محتاج الزاويه. متفقين؟ ملي كدور لي هاد النقطه ام راك كتحصل على واحد النقطه اخرى ام بريم.
الوغ شنو كتساوي لا فورمول ديال لا روتاسيون؟ الوغ زد بريم النقطه اللي كتقلب عليها انت، شوف معايا مزيان، النقطه اللي كتقلب عليها انت زد بريم اشنو كتساوي؟ دائما انا ملي كنكون خدام بالروتاسيون انا محتاج لجوج الحوايج، محتاج لو سونتر ومحتاج لونغل الزاويه، محتاج المركز ومحتاج الزاويه، لان الدوران عنده مركز وعنده زاويه. الوغ شنو كتساوي لا فورمول ديال الروتاسيون؟ الوغ البوان اللي كنقلب عليه انا اولا لا فيكس ديال لو بوان اللي كنقلب عليه انا شنو كتساوي؟ هو l'exponentielle et θ facteur de z moins oméga plus oméga. هذه لا فورمول. اجي نوضحوا كل وحده بوحده. θ راه كتعرفوا θ هو لونغ اللي عندك تما، لونغ z la fixe de l'origine، la fixe de l'origine ديال النقطة الأصلية، وأوميغا هو لو سونتر، المركز ديال الدوران، الفورمول أنا عارفها، أنا في هاد التمرين شنو قال لي؟ شوف معايا مزيان، حنا غنطبقوا هاد الفورمول هادي في هاد ليكزارسيس، شنو قال لي هنا في ليكزارسيس؟ شنو قال لي؟ قال لي فوالا، قال لي فيريفي كو أو بيان مونطري كو، قال لك أسيدي مونطري كو زد بريم إيكال إي زد بلس 2 موان 4i. عطاوني هذا فورمولات، شوفوا واش اللايف مازال واش صفر ولا لا. سي بون مازال. قال لك مونطري هادشي، تبع معايا انت، قال لك مونطري هادشي. كيفاش غندير مونطري هاد لا ريلاسيون هادي؟ شوف معايا مزيان، شوف معايا مزيان. نجي نطبق، انا حافظ عندي اون سيكل، غنجيو غادي نقول ليه اون سيكل. نعلم ان ماذا تعني؟ كنعرفوا ان زد بريم اشنو كتساوي؟ هي اكسبونونسيال ايتا فاكتور دو زد موان اوميغا بلس اوميغا. فوالا حافظ لا فورمول. نجيو واش بقى لي انا حافظ لا فورمول، بقى لي انا نعوض. الوغ زد بريم ايكال واش تيتا عندك؟ تيتا هي لونغل، ها هي عندك، عاطينك ان الدوران زاوياته، لونغل ديال لو روتاسيون شحال؟ بي سور 2. الوغ غادي نجيو غندير اكسبونونسيال اي بي سور 2. انت بيان سور عندي ها هو قال لي لو سونتر ديالو هو، واشنو هو لا فيكس ديالو؟ ها هو. اذا زد موان لا فيكس موان 3 موان اي. عوضت هاد اوميغا، عوضت هاد ا، اوميغا عندي هنا في التمرين هي ا، اوميغا عوض هي ا. الوغ ا غنعوضها بلا فيكس ديالو 3 موان ا. الوغ عندي موان هادي ديال لا فورمول 3 ا، ها 3 اي زيد بلس 3 موان اي. ما درت والو، عوضت كل حاجه بالقيمه ديالها. اوميغا عوضتها 3 موان اي، اوميغا عوضتها 3 موان اي، تيتا عوضتها بي سور 2. كلشي عندي. كمل. غنجي حتى لهنايا، غنقول فوالا هي اكسبونونسيال اي بي سور 2 فاكتور دو زد موان 3 ها هي، موان غتدخل موان 3 ها هي، موان مع الموان هي بلس اي ها هي، بلس 3 موان اي. فوالا اجي هادشي شنو كيبان ليا فيه الاكسبونونسيال، وداكشي اللي طالبين مني هما شنو فيه؟ كاينه اي زاد، كاين شنو هادشي هذا؟ سول دماغك بحال هادشي هذا، عقل مزيان الله يرحم الوالدين. شوف عندك اكسبونونسيال اي بي سور 2 اشنو كتساوي؟ كتساوي اي، عقل عليها. هادي شوف اكسبونونسيال اي بي سور 2 كتساوي اي، عقل عليها الله يرحم الوالدين، عقل عليها. عقل عليها اخويا، عقل عليها. اكسبونونسيال اي بي سور 2 كتساوي اي. واش واضحه الدراري؟ تري بيان. هادي عقل عليها. عندك دائما اكسبونونسيال اي بي سور 2 ايكال اي. دونك غادي نشوف نعوضها. هادي ها هي، هادي اللي عندك هنا هي عارفه انها كتساوي اي. دونك شنو غنستنتج؟ غنستنتج لا شوز سويفونت لاكيل. هادي هي اي، ها اي فاكتور دو زد موان 3 بلس اي بلس 3 موان اي. يلا نشر كلشي. شنو بقى عندك؟ بقى عندك اي زد دخلنا موان 3 اي موان اي فوا اي فوا اي شحال؟ كتعرف ان اي فوا اي كتساوي اي او كاري كتساوي موان زد. دونك شحال اي فوا اي؟ هي موان زد ها هي بلس 3 موان اي ايكال. يلا حسب دابا شنو شحال هي اي زد موان 3 اي موان اي هي موان 4 اي ها هي. وعندي شحال؟
عندي 3 موان 1 هي بلس 2. واش داكشي اللي طالبين مني هما اي زد موان 4 اي بلس 2 اي زد موان 4 اي بلس 2 وداكشي اللي طالبين. وحافظ العلاقه غنجاوب، ما حافظش راه ما غتجاوبش، راه بكل بساطه المسائل. حافظ لا فورمول غادي نجاوب، ما حافظش لا فورمول ما يمكنش ليا نجاوب. اشنو تعوض عقل غير على هاد لي زاستوس اللي كنعطيك. ان اكسبونونسيال اي بلس 2 ايكال اي. دير حتى الكتاب ولا مذكره وكتب فيها هاد القاعده هادي. واش كاين شي سؤال درا في النهايه؟ هادشي في الغوطاسيون. شوف معايا اخر تحويل سي لا دانيير ترانسفورماسيون. شفنا الازاحه لا ترانزلاسيون، شفنا الغوطاسيون شنو الدوران هي الدوران. دابا شنو بقى لنا ما يسمى بالتحاكي. التحاكي لوموتيسي. يلا شوف معايا مزيان. التحاكي ملي كنهضروا على التحاكي اخويا، ملي كنهضروا على التحاكي شوف معايا مزيان. ملي كنهضروا على التحاكي حتى هو نوع من التحويلات الاعتياديه، حتى هو باغمي لو ترانسفورماسيون افين ايزيو اللي شفنا. حتى هو كيفاش غنتعامل معاه دابا؟ الا كنا دوينا على الازاحه خاصني متجهه الازاحه، في الدوران خاصني المركز والزاويه. اما الا جيت هنايا للتحاكي اشنو خاصني حتى هو مركز، ولكن ما خاصنيش زاويه. شنو خاصني واحد المعامل كيسمى معامل التحاكي. شوف معايا مزيان لا فورمول ديال التحاكي. فورمول ديال التحاكي سي زد بريم ايغال ك فاكتور دو زد موان اوميغا بلس اوميغا. اوميغا هي لو سونتر مركز التحاكي، زد هو البوان دوريجين لا فيكس دو لوريجين، زد بريم النقطه اللي كتقلب عليها. اما ك هو لو كويفيسيون دوموتيسي يعني معامل التحاكي. هاد الكا كيتعطاك في الثمانية، كلشي كيتعطاك. متفقين؟ شنو الفرق بيناتهم وبين لا روتاسيون؟ روتاسيون فيها اكسبونونسيال اي تيتا، اما التحاكي عندي كا، اما الشيء الاخر بحال. اذا هذه لي ترانسفورماسيون اللي عندنا 3 ديال لي ترانسفورماسيون اللي كاين لوموتيسي التحاكي، كاين الروتاسيون الدوران، وكاين عندي الازاحه. تري بيان. اذا شفنا لي ترانسفورماسيون اللي عندنا كي سون تري امبورطون. يلاه تما معايا مزيان. من بعد ما شفنا لي ترانسفورماسيون دابا غندوزو قررنا ثانيا وغادي نشوفو القوالب ديال هاد الحصه هادي. واش واجدين بعدا؟ شوف نقدر نمشي نهار الامتحان. انا شنو كنعرف في ليكريتور تريغونوميتريك، في الكتابه المثلثيه ديال العدد العقدي، كنعرف انه هو على شكل كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. هذه اللي كنعرف انا، هاد ليكريتور. راه الا ما لقيتيش شي حاجه بحال هذه عرف راه نمشي للامتحان الوطني شنو نلقى؟ يقدر هو يفهمني شنو يعطيني كوسينوس تيتا موان اي سينوس تيتا. انت غتمشي فرحان وغتقول لي فوالا راه هذا عدد عقلي. واخويا واسي محمد هذه ماشي كتابه مثلثيه. الكتابه المثلثيه كيفاش كتكون؟ كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا، كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. انت شنو عندك؟ كوس تيتا موان اي سينوس تيتا. واش هذه كتابه مثلثيه؟ لا. كي غنديرو حنا نتعاملوا مع هذه الكتابه هذه باش نحولها لهنا. شوف معايا مزيان، الا بغيتي هذا ترجع على الكتابه المثلثيه شنو كتساوي اخويا؟ شوف ايكال شنو كتساوي لا شو سيفونت لاكي. شوف انا شنو كنعرف هي نحط دائما كوس ها هي بلس اي سي. هذا هو اللي كتعطي الكتابه اللي كنعرف. لو شونجمون غيكون هنا لداخل. شوف معايا مزيان، كانت عندك كوس هنا بلس وهنا الوسط موان عقل، كانت عندي هنا موان الوسط. كيفاش غادي ندير انا؟ غادي نجي شوف معايا مزيان هادي باش نرجع على هاد الشكل غادي يوقع واحد بتي شونجمون كونسيرنون ديال التيتا. غيوقع تغيير هنا في التيتا. اشنو غتولي عندي؟ غتولي عندي هي موان تيتا موان تيتا. عقل عليها مزيان الله يرحم والديك، عقل مزيان اخويا. عندك هادي شوف عندك كوس تيتا موان اي سينوس تيتا. هادي راه ماشي كتابه مثلثيه. الكتابه المثلثيه فيها بلوس، راه الا ما كانتش بلوس ما تمشي على الكتابه المثلثيه. ولكن فرضت علينا الامتحان الوطني كيفاش غندير نحول هذه لهذه؟
اشنو غدير؟ غيوقع تغيير في تيتا، من تيتا اشنو غتحول لموان تيتا. عقل مزيان باش هاد الكتابه تحول لهنا، اشنو غادي دير في تيتا؟ غتولي موان، باش تحيد الموان من الوسط هاد الموان غتدخل حدا تيتا هنا. عقل مزيان. الا كانت عندي كوس تيتا موان اي سين تيتا اشنو كتساوي كوس موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا. متفقين لان الكتابه المثلثيه اللي كتعرف راه هي هادي. راه الا ما كانتش عندك هادي راه ماشي كتابه، خاصني نحولها، هاد موان خاصني نحولها بلس. كي غندير؟ غنشوف الفورمول كيفاش مكتوبه. عندي كوس تيتا موان سين اي سينوس تيتا، عندي موان هنايا. الوغ باش هادي نحولها، هادي كتشوف عندي هنايا هي كوسينوس موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا، بمعنى دخل هاد الموان ولات عندي هنا موان. عقل مزيان. هادي الاولى. تبع هادي سي كلير، تبع معايا مزيان. فرضا جا شنو عطاك؟ عطاك اخويا كوس شوف هاد المره هادي شنو دار لك؟ دار لك موان كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. نسول راسي واش هذه كتابه مثلثيه؟ انا شنو كنعرف باش تكون عندي كتابه مثلثيه خاص تكون عندي كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. ما عنديش هذه، ماشي كتابه مثلثيه. ساليت شنو نهار الامتحان حط ليا هذه، انا خاصني نكون ذكي باش نرجع على داكشي اللي كنعرف كيفاش خاصها تكون. ها الكتابه اللي باغي انا هادشي شنو كيساوي؟ خاصو يساوي ليا كوس تيتا الاتي كوسينوس ديال شي حاجه بلس اي سينوس ديال شي عجل. اشنو كاين هنايا؟ الله اعلم. شوف معايا مزيان. الا عندي بحال شتي هاد لا فورمول بحال هاد الشكل هذا، بغيتي تحولها لهاد ليكريتور، عندك فورمول. شوف الموان فين ولات. المثال الاول كان عندي الموان الوسط، دابا لا ولات عندي الموان حدا الكوس. شنو غادي يوقع؟ شوف معايا مزيان. الا بغيتي هادي ترجع لشكل الكتابه المثلثيه اشنو غتولي عندك؟ شوف بي موان تيتا وهنا بي موان تيتا. عقل مزيان. الا كانت عندي موان كوس بلس اي سين، ها بغيت نكتبها بحال الكتابه كي غتولي كوسينوس بي موان. الا بغيت نحيد الموان من حدا الكوس اشنو خاصني ندير؟ هاد التيتا هادي ندير بي موان تيتا، وحتى هنايا بي موان تيتا. عقل. الا كانت عندي لاحظتي في الاول بغيت نحيد الموان من حدا السين، اشنو درت؟ دخلت موان حدا تيتا. دابا بغيت نحيد الموان من حدا الكوس، اشنو غادي ندير؟ بي موان تيتا، بي موان الزاويه اللي عندي هنا، بي موان الزاويه اللي عندي هنا. متفقين الدراري؟ هذا هو دوزيام كا. عقل عليه.